صباح الخير يا وليدي. صباح الخير يا يما. كيفاه راك طيب في القهوة يا وليدي؟ كون نوضتني انا نطيبها. علاه انت راك تخدم وتعيا؟ معليش يا يما، راني موالف، عندي 6 شهور وانا وحدي في ذي الدار. وزيدي اليوم ما بغيتش نروح نخدم بكري، بغيت نشرب معاكم القهوة. صباح الخير يما. صباح الخير خويا العزيز. Ça va؟ ايه يما ما قلت لكش شفت هذاك رضوان اليوم بكر ونض بكري، بصح ما باش معاه. رضوان ناض بكري وخرج برا. لا واه اليوم يدير لنا المشاكل. وليدك كنت عارفه انا شفته يمشي ويدير هكا. خليه خليه يحلي هكاك باش يوالف، والف التفنيين. هنا الخدمة على راسها يما. المهم انا نروح نقرا. Bye bye. اللي الاول bye bye. شت كيفاه المدينة ما دارت فيهم، راهي بدلتهم يا وليدي. معليش خليها يما bye bye، قالت ما قالت والو. هي يما بقي على خير معايا. تبقي على خير. بقيتي غير يما انت بتبداي تقولي bye bye في الجاية. هات الهنا. شكاين شاتلت واش من البصله درتها؟ كل يوم تحكي على الجوارين. انا قلت لكم قلبي كان مخبرني اليوم يجيب لنا المشاكل. خلاص سكتوا عليا، ما صرا والو ما صرا والو. سمحوا لي انا السبه، انا اللي قصته. انا هو السبه، هو اللي جا في طريقي وخسر لي ma voiture جديدة. شكاين شي درتي يا مصيبة؟ شدك للطفله بهدلتني مع السيد ودوكا اش نقول له؟ الله غالب تقدرت. في الحقيقة كنت باغي نقولها صباح الخير وجه الخير، وانا وجهي كاع ما يجيبش الخير. هي مسكينه ولا لا خاطيها. ما على باليش كاع واش صرا طاطا، وما تخافيش رجلو دارت برك. هذا ما كان. عطيني نشوف رجلك، عطيني. هاك قص لي ذاك الثروة كبير. لا واه انت بلاصتك في الدوار، ما نزيدش كاع نجيبك هنايا بو مشاكل. بعدوا عليه والله نكمل لك الكلام الثاني يا لطيف. خليك منه خليك منه، راك عارف عقليته كيفاش داير. وانت شوف تزيد تعاود تضرب السيدة هي الثانية تاعك. لا اله الا الله محمد رسول الله. يا لطيف. رحت. يا ماما يا ماما انا بسيط يا ماما يا ماما يا ماما انا بسيط يا ماما يا ماما يا ماما. بهدلتوني مع المراة، وشنو هذا الحس؟ ماما انا بسيط اليوم ندخل الحبس. يا ماما واش دخل الحبس؟ بعيد الشر على بنتي. واش كاين؟ واش درتي؟ ولد جارنا رضوان. كنت راجعه، كنت رايحة ضربته بالطوموبيل. ما صرا له والو ياك؟ على باليش يا ماما، بسيط يا ماما. دوك نعيط لصالح. ماما نبات في الحبس. اسكت عليا. نقول نجدها لك انا. اسكتوني نعيط باباكم. شربي تموتي شرب. ما حبش تريبوندي بصح كي يجي نوريك. Oui صالح وين راك؟ نسحقك دوك تجي عندي. ازرب ازرب. ايه صح ما طولش. او جيب باباك ما تقلقيش. دخل الحبس يا ماما. ايه باينة كيفاه ما تدخلش. دخل الحبس. زيدي شربي. لو غير تهمل فيك وريبتك ذيك الفيكوره تاعك بعدنا بنات الناس. ودي ما يصرالي والو، انا كيما العاود ديري عليا حيط ونوض normal. وزيد هذا القماش اللي داروا لي اول نحيت الدور راني نحس روحي normal. خيتي الطبيب كي داروا لك او يلعبوا؟ يا ولدي الطبا كاع راهم يلعبوا كيما الفاهم تاع وليدك، ها بغا يعوقوا لك راعي داروا وليدك المطار. نحيه ولا نطيح في البحر، انا déjà نهبط للقهوة نريح منك ومن امك. يا خيتي نحاه من نيتو. هاو من نيتي، هاو شوفي كي راني لاباس بيا. هاو قلت لك بلي الطبا هذو غيزيدوا عليها وخلاص. لا واه مريض والله الله مريض. اسمع راه قال لك خوك معليش، بصح المرة الاولى والثانية راه صبية غير نبحثك تصلح لنا عادي. راني نقول لك نرجع للدواره يا ودي. انا نخمم نروح لاسبانيا، الناس تافونسي قدام ولا تافونسي l'arrière، قال لك راهي حاكمه ثم. تا وجهك اسبانيا يا وجه الهم. يا جاري اسمح لي، الطفلة راهي في حاله وخفت عليها. يا ودي انتم سمحوا لنا، ما كاين والو، ربي جابها. واش ندير؟ يكرع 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 يكرع. انا خايف نفوت حياتي من ال chambre. ما تمسنيش. واش كاين؟ وغدا كنت لاباس بك، خليت اخوك الطبيب راحوا تبصبص عليا. عاوزت عليا الحال غير دروك. ما تمسنيش، زعما كنت معاون نلعب في الريال. ما تخلقش، نديك للدار ونتهلا فيك تولي لاباس بك. ايه استناني راني جاي. تبهدايلي. هاي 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 هاي. هاي قولوا لي ماشي خاصة وحده؟ واه دخلت في الجو. كل شنو؟ لا لا راهي في ال chambre، حكمت الحمى مسكينه. هاي مريضه هاي، انا ثاني مريض انايا. نقول لك كيفاش تحس في روحك؟ قولي لي احكي لك حياتي. اني هايل كي راني مقابلك. قلت لك راني عيان، غير نوض تحكم لي الدوخه. دوكا ما تشكيش بيا ياك؟ اي كراك. اي قولي شنو باغي، اللي في قلبك نجيبها لك. شوف نقول لك شاني باغي. ايه قلبي راه في البنان، جيب لي شوية pistache، وراني باغي ناكل ساندويتش وناكل انستغرام. application هذه. اي على بالي طلع في ال marché جوجل. زيد راني باغي شري لي cache-nez، شتا كاع ضرني في العمر. وزيد جيب لي اركات الى ظهر لك اركات بزاف. انا والله ما نطمع. لا لا يشيلك باطمه خير. زيد نقول لك عمي صالح ولا خلاص؟ زيد معليش، زيد نقول كيما نبغي. ايه جيب لي بلاي ستيشن. لا لا زوجو خير بابا، والله زوجو خير. نجيب له بلاي ستيشن. وزيد نقول لك ثاني جاني باغي. لا ربي يخلي علي قلبي بزاف خلاص. خليها غدا ان شاء الله نكملوا. واش الرضا وين؟ زل عليك. هذا هو بديت الريح شوية. واش كاش ماكله معاك؟ ها؟ نشوف فيك راك مليح. اي كراي اي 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 كراي. ايوا اي كراي. مشي راهم يعيطوا لي في الدار واقيلا. اه راهم يعيطوا لي. دارنا يعيطوا. ايه داركم. مهبول.